السلام عليكم. اليوم غادي نوجدوا وصفة ضد النزلات البردية، السعال الديكي والربو. بسم الله على بركة الله. المكون الأولاني عندنا الزعتر، لوريغون. المكونات اللي باش نستعملهم كلهم مسحوق. المكون الثاني عندنا الشيح، لارمواز بلانش. والمكون الثالث عندنا خزامة، لا لافوند. وصفة سهلة. دابا طرق الاستعمال عندنا 3. الطريقة الأولى غادي ناخدو إناء وغادي نحطو فيه نفس المقدار. إلا استعملنا المعلقة صغيرة معلقة صغيرة، إلا استعملنا الكبيرة الكبيرة. معلقة صغيرة ديال الزعتر، معلقة صغيرة ديال الشيح، ومعلقة صغيرة ديال الخزامة. وغادي نخلطوهم مزيان باش ينسجموا مع بعضياتهم. الاستعمال ناخدو معلقة صغيرة الصباح، معلقة صغيرة في 12، ومعلقة صغيرة في الليل. نشربوهم مع الماء. الطريقة الثانية غادي نخلطوا المكونات في العسل. هنا العسل نحطوا فيه معلقة صغيرة ديال الزعتر، معلقة صغيرة ديال الشيح، ونزيدوا عليها معلقة صغيرة ديال الخزامة، ونخلطوهم مزيان. ومن بعد نحطهم في إناء اللي كيتسد مزيان ويقدر تبقى صالحة لينا حتى عام. عندنا الزعتر هو رقم 1 في الأعشاب الطبية العربية الإسلامية، صالح لأغلب مشاكل الرئة من الفيروسات والتعفنات والالتهابات، اختصاص في القصور التنفسي والنزلات البردية، وخاصة في السعلة الخاوية، لا تو سيش. خزامة مطهر رئوي ضد التعفنات والالتهابات، مهدئ للسعال وللذوبات المتكررة وللسعال الديكي، ممتازة جدا لأنها مهدئة للأعصاب وللتشنجات عامة، السبازم. أما الشيح، ابن سينا نصح باستعمال الشيح وخل التفاح في جائحة تشبه الكوفيد 19 في أعراضها، وأعطت نتيجة ممتازة. استعمال: ناخدو معلقة صغيرة الصباح قبل من الفطور، قبل من الغداء، وقبل من العشاء، وقبل ما نعسو. أما الطريقة الثالثة هي التيزان. كما العادة معلقة صغيرة ديال الشيح، معلقة صغيرة ديال الزعتر، ومعلقة صغيرة ديال الخزامة، ونزيدو عليهم نص معلقة ولا حتى معلقة صغيرة ديال العسل، حيت الشيح مار. نزيدو عليهم 200 مليلتر ديال الماء سخون، ونغطيوها. ونخليوها ترتاح 10 ديال الدقائق. من بعد غادي نصفيوها ونشربوا كاس صغير الصباح، كاس صغير في 12، وكاس صغير في الليل. والله يشافي الجميع.